زي ما وسط البلد في القاهرة منطقة ساحرة وليها ذكريات جميلة، فالنهاردة هنزور شارع مهم من شوارع وسط البلد في اسكندرية. شارع حيوي جدا وشكل العمارات فيه مميز بشكل كبير. رحلتنا هتكون في شارع سعد زغلول، فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا النهاردة من هنا في محطة الرمل ومن شارع الغرفة التجارية ورايحين على شارع مهم في وسط البلد وهو شارع سعد زغلول. على شمالنا مبنى الغرفة التجارية التاريخي والعريق واللي كان أول غرفة وطنية اتعملت في مصر وفي الوطن العربي. اتأسست من 100 سنة تقريبا سنة 1922. وانت بتتمشى في محطة الرمل هيجذب انتباهك المبنى ده فعليا لأن تصميمه مميز جدا، هيرجعك بخيالك زي ما قلنا ل 100 سنة فاتت. احنا كده ماشيين على شريط التروماي واللي برضه تاريخي في اسكندرية وبدأ سنة 1860، وكان أول وسيلة نقل جماعية في مصر وأفريقيا. حاليا في تروماي الأزرق القديم والأصفر الحديث، أدعوكم تجربوه لما تزوروا اسكندرية، هتبقى فسحة مميزة ومختلفة. احنا هنروح للمنشية ومنها هندخل على شارع سعد زغلول من أوله. شارع هنا مليان بالقهاوي الشعبية المشهورة في اسكندرية. عايز أقول لكم إنك لما بتدخل كده في الشوارع الفرعية في اسكندرية القديمة هتستمتع جدا. أدي قدامكم أهو التروماي الاصفر الحديث واللي كنت لسه بكلمكم عليه من شويه صغيرين. تدخل زي ما بقول لكم في الشوارع الجانبيه هتحس قد ايه التاريخ بيمشي ويتحرك قدامك. زي ما حضراتكم شايفين العمارات هنا عمارات قديمه وطرازاتها مميزه جدا، يعني حاجه كده اخر فن وجمال. لكن الجمال ده هيكتمل ببعض التطوير والاهتمام الاكبر. اشهر الشوارع هنا المتقاطعه مع شارع الغرفه التجاريه شارع الشهداء، وهم شهداء مظاهرات حصلت سنه 1946. على شمالنا كان في جامعة سنجور وقصر القطن. وجامعة سنجور دي هي جامعة خاصة اتعملت وهدفها تدريب كوادر أفريقية عشان بقى تنهض بالدول الأفريقية. وهي متسمية على اسم الأديب والرئيس السنغالي الأسبق ليوبولد سنجور. احنا دلوقتي على يمنا موجود بعد ما وصلنا للمنشية موجود اللي هو النصب التذكاري للجندي المجهول المشهور جدا واللي موجود على البحر في منطقة المنشية، المنطقة التجارية المهمة في اسكندرية والمنطقة الزحمة ليل نهار. والمنطقة رغم زحامها لكنها منطقة خيالية وتصميماتها مبدعة. ويمكن ده المكان اللي الأسرة العلوية كانت مهتمة بيه جدا. وموجود في وسط ميدان المنشية كمان تمثال لمحمد علي باشا، وموجود زي ما شفتوا كده النصب التذكاري للجندي المجهول واللي بدأ بوجود تمثال للخديوي اسماعيل عليه. احنا موجودين دلوقتي في ميدان احمد عرابي، وقبل ما نوصل لميدان المنشية هنلف عشان نبدأ ندخل شارع سعد زغلول من اوله. زي ما انتم شايفين كده هو ميدان المنشية اللي موجود في وشنا دلوقتي. اتفرجوا بقى زي ما انتم شايفين على جمال العمارات التاريخية والأثرية في المنشية. وطبعا كان لينا حلقة زرنا فيها المنشية بشكل موسع واتفرجنا على الشوارع الجانبية للمنشية، شارع فرنسا وشارع سبع بنات، ممكن تستدعيها من فيديوهات القناة وتتفرج عليها. لفينا بالفعل كده وبقى الكورنيش وبحر اسكندرية الرائع في وشنا. وهندخل مباشرة اهو في شارع سعد زغلول مسار حلقتنا النهاردة. على شمالنا دلوقتي كنيس منشا واللي هو كنيس يهودي او معبد يهودي، واتبنى سنة 1882 ومتسمي على اسم يعقوب منشا أول رئيس للطائفة اليهودية في اسكندرية. لما هتدخل شارع سعد زغلول في الجزء ده هتحس انك دخلت شارع الموسكي او ميدان العتبة. الجزء هنا يمكن جزء تجاري زيادة عن اللزوم، مليان بالمحلات وفرشات الملابس والأحذية والأقمشة. زي ما حضراتكم شايفين هتلاقي فيه كل حاجة تتخيلها موجودة في الجزء ده من شارع سعد زغلول. يمكن زي ما حضراتكم شفتوا كده شارع سعد زغلول بيبدأ من المنشية وبيفضل مكمل معانا لغاية ما نوصل لمحطة الرمل. الغريبة ان كل جزء من الشارع ليه شكل مختلف زي ما حضراتكم هتشوفوا. شارع مش كله وسع واحد، الجزء اللي احنا فيه يمكن ضيق جدا وزحمة جدا، لكن بعد كده الشارع هيوسع تدريجيا لغاية ما نوصل لميدان سعد زغلول وحديقة سعد زغلول ومحطة الرمل. لسه بنكمل طريقنا جوه شارع سعد زغلول، محلات على كل لون واسعار الهدوم هنا مميزة جدا. ويمكن فاصل بقى زي ما تحب وهتوصل لأسعار خيالية فعلا.
شارع هنا رغم انه مليان محلات ومليان ناس بتبيع كل حاجة تقريبا، الا انه يعتبر من اهم شوارع اسكندرية، موجود فيه شركات كتير وبنوك، ويعني كان هو يمكن على يمنا دلوقتي سنترال المنشية. ما زلنا ماشيين وسط الناس وفي أعماق عروس البحر المتوسط الإسكندرية الجميلة، وفي عمق المنطقة التجارية، وفي دهاليز وسط البلد هنا، وفي شارع كل بيحبوا كل اسكندراني وبيحبوا كل اللي بيزور اسكندرية من المحافظات التانية، وهو شارع سعد زغلول، من اهم الشوارع اللي بتتقاطع مع شارع سعد زغلول شارع عباس العقاد. بس عايز اقول لكم قبل ما نكمل اهم الشوارع، على يمنا دلوقتي مطحن بن سفيان وبولو، هو من معالم اسكندريه، يعني مش من معالم شارع سعد زغلول بس، لكن يعتبر من معالم اسكندريه كلها، واقدم مطحن بن يوناني في اسكندريه. يعني يمكن وانت ماشي في شارع سعد زغلول هتقف عشان تشم ريحة البن يعني اللي مش معقولة. يعني المحل هنا يمكن بدأ سنة 1908، كان مكتب بريد للخواجة سفيان بولو، وبعدين غير نشاطه لمحل البن، وكان شريكه واحد مصري. تحويجة البن اللي موجودة في المطحن هنا يعني رائعة بشكل كبير، موجود جوه المحل الأدوات القديمة لطحن البن، وكان يمكن عبد الحليم حافظ ومحمد عبد الوهاب وأم كلثوم كانوا من زباين المحل اللي عدينا عليه من شويه صغيرين. زي ما حضراتكم شفتوا بقى او شايفين دلوقتي اهو، على يمنا شارع محمود الفلكي، والشارع بقى مول الفلكي كمان. شارع هنا بيبتدي يتسع تدريجيا زي ما قلت لكم من شويه. ويمكن طبعا من العيوب الكبيرة جدا في شارع سعد زغلول الناس اللي بتحتل جزء كبير من الشارع، واللي لازم يتم تنظيمهم بشكل كبير، لانهم كمان بيأثروا على المحلات اللي وراهم، واللي بيصرفوا اكتر وبيدفعوا كهرباء وعمالة بشكل اكبر. يعني اتمنى ان ايد التطوير تروح لشارع سعد زغلول، لانه هو من الشوارع المميزة، وزي ما حضراتكم شايفين كده هو الجزء الاوسع والاجمل اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي. وتحس كده وبعمارات الشارع ده بالجزء اللي قدامكم دلوقتي ده، تحس انك في عاصمة من عواصم اوروبا القديمة. حاجة من الحاجات الجميلة جدا واللي بتميز اسكندرية وبتميز وسط البلد في اسكندرية. اتفرجوا على جمال مصر وجمال اسكندرية. ويمكن دلوقتي على شمالنا هو دار المعارف المشهورة جدا وفرع من فروعها اللي موجود في اسكندرية، وبيقابلنا يمنا وشمالنا شارع النبي دانيال اللي كان لينا رحلة فيه، وحكينا عن شارع النبي دانيال ممكن تستدعيها من فيديوهات القناة، وحكينا على حكاية سراديب شارع النبي دانيال، وليه البنات بتخاف ان هي تمشي في شارع النبي دانيال اللي لسه معديين عليه من شوية صغيرين. وعلى شمالنا دلوقتي حلواني ديليس، من اشهر محلات الحلويات مش في اسكندرية ولكن في مصر كلها، واللي ليه باب تاني موجود على شارع سعد زغلول او على ميدان سعد زغلول، واللي هو موجود على شمالنا. طبعا كل الشوارع اللي على شمالنا زي شارع اللواء عبد الفتاح الحضري اللي بيقابلنا يمنا وشمالنا هيطلعنا على كورنيش اسكندرية. واحنا بالفعل وصلنا اهو لمحطة الرمل الجميلة جدا، واللي برضو كان لينا رحلة ممكن تستدعيها وتتفرج عليها في محطة الرمل، اللي من الأماكن اللي كل الناس اللي بيزوروا اسكندرية بيحبوا إن هم يزوروها ويستمتعوا بالتمشية في محطة الرمل، ويستمتعوا بالقعدة على كافيهات في محطة الرمل، ويستمتعوا بتاريخ وعمارات محطة الرمل الجميلة جدا. احنا دخلنا بالفعل كده من شارع سعد زغلول على شارع مراته صفية زغلول او ام المصريين زي ما كنا بنحب ان احنا نسميها. الست اللي يعني ساعدت الزعيم الوطني الكبير جدا خلال رحلة حياته. على شمالنا دلوقتي اهو شارع نجيب الريحاني المتفرع من شارع صفية زغلول. وزي ما احنا بنلف وندور في شوارع ودروب مصر والقاهرة واسكندرية والمحافظات المختلفة، بنتفرج على اسماء الشوارع الرائعة جدا. وعلى يمنا وشمالنا شارع صلاح مصطفى واللي كان اسمه شارع سلطان حسين، واعتقد ان معظم اهالي اسكندرية بالفعل ما زالوا بيسموا الشارع ده باسم شارع سلطان حسين. وبنكمل طريقنا في شارع صفية زغلول، ويمكن الجزء اللي على شمالنا دلوقتي ده وهو من شارع جانبي كده هندخل هنلاقي مطعم الفلاح المشهور جدا بالكبدة الاسكندراني. وعلى شمالنا دلوقتي سينما مترو اسكندرية رائعة جدا. ولسه بنكمل طريقنا في شارع صفية زغلول، وفي نهاية رحلتي اللي كانت في شارع سعد زغلول. اتمنى ان الرحلة اللي ما كانتش طويلة النهاردة، اتمنى ان الرحلة تكون عجبتكم. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب
وتفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول، وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.